السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحلقة التانية مع الحاج هاشم، الراجل المحترم ابن الصعيد. هيكلمنا ويعرف المناديب الإجراءات اللي متبعة خلال الإدلاء بالصوت. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا بعتبر الصوت ده أمانة هتحاسب عليه أمام الله من كل شيء. الصوت اللي أنت هتديه أو اختيارك للشخص على الأقل لابد أن يكون عندك معرفة بيه وإنك عارفه شخصيا، وما كنتش عارفه شخصيا على الأقل تعرف إن هو عمل إيه وإنجازاته إيه وإيه اللي ممكن يؤديه فيما بعد. ده معرفتك في حالة إدائك بالصوت. احنا سمعنا ان في دعوة عبر التليفون لانهم هيجتمعوا بيهم قبل اليوم الإدلاء، يعني هم من يوم الحد هيبقوا في الفندق، ففي دعوة كده دكاكيني كده ولكنها اتسربت من خلال المناديب نفسيهم. قال لك بيدعونا اننا نقعد معاهم قبل الانتخابات. انت ايه رأيك في الوضع دوت؟ والوضع ده يعني أنا بعتبره مش سليم يعني. ما طبعا مش سليم. ولكن أنا بقول صوتك أمانة، أيا كان فصوتك أمانة. والله ادعيت وجيت وحضرت وقعدت عشان تاخد يعني ليلة مع أو تتعرف على الزملاء أو تعرف حاجة، مفيش مشاكل. بس لازم تعرف إن صوتك أمانة، ما هوش تأثير في إن أنت تيجي عشان تبيت لك ليلة في فندق، ما هوش تأثير عشان تاخد واجب من أي شخص. أنت أولا راجل محترم، إذا كنت رئيس مجلس إدارة نادي أو عضو مجلس إدارة نادي، مش محتاج من أي مرشح أي شيء يقدمه ليك، ولكن كل العلاقة اللي هي بتكون بينك وبينه مدى استفادة فريقك ومدى استفادة اللاعبين من خلال منظومة لعبة الجودة. إذا كانت المجموعة دي أدت ما عليها من خلال البطولات التي تقام، وأدت عليها من خلال تنظيم العمل بينك ما بينها، إن كان هناك سلبيات ففي اللحظة دي تعتبر إن هي ما أدتش المنظومة المتواجدة. لا، وبعدين ما يفضلش 4 سنين سلبيات وبعدين يجي لك في ليلة عاوز يمحو كل السلبيات دي. أنا عايز أقول إن مجلس إدارة الاتحاد مسؤول مسؤولية كاملة عن تنظيم البطولات بين بطولات الجمهورية، وذلك لاختيار أحسن العناصر لضمهم للمنتخب الوطني المصري. المتلاحظ من ناحية البطولات حاليا في اشتراك لاعب 250 جنيه متغالى فيه قوي، ومتغالى فيه من قبل 2017، وعلى ما أقوله شهيد. أنا كنت بجيب أنديتي من سوهاج بتلعب البطولة وباخد مصاريف الانتقال وباخد مصاريف الإعاشة من الاتحاد. النهارده الاتحاد بيجي عمل ضغط مصروفات على كل اللعيبه اللي هي بتيجي بتلعب بطولات. من ناحيه النهارده ان انا يفتح باب اشتراك اللاعب من 1/7 لغايه 30/7، ويقول له لو ما عملتش الكارنيه وب80 جنيه، من 10 جنيه ل 80. يعني من 10 جنيه ل 80.
انا حضرت كمان رسم اشتراك الفرد يعني كان 25 جنيه، يعني ده كلام دلوقتي 10 اضعاف 250. يعني ده كلام مش سليم في الاشتراك الكارنيه. الوضع الثاني اللي مش سليم برضه، ازاي تاخد 250 جنيه في اشتراك لكل بطوله؟ يعني ازاي تاخد 250 في اشتراك في كل بطوله؟ ما حاجه من الاثنين، ما انت ما واجب عليك انت كمجلس عندك ملف اسمه تدبير الماليات، ملف اسمه توفير الماليات. واجب عليك ان انت ازاي توفر الماليات، مش تضغط على اللاعبين والانديه. كان زمان في لجنه اسمها لجنه الموارد، دي بتوفر الموارد الماليه اللي بتوفر الموارد الماليه. الحته الثانيه ان احنا برضه خلال الدوره دي هي يمكن احنا ما كانش لينا بطولات خارجيه، يمكن احد البطولات الخارجيه كانت بتوفر موارد. يعني ان احنا كنا بدنا نعمل بطوله مثلا، بطوله دول العربيه مثلا في شرم الشيخ، كانت بتوفر موارد. بعملها مثلا في القاهره كانت بتوفر موارد. اي بطوله، احنا ما عملناش اي بطولات خارجيه خالص، فبالتالي ما كانش فيه اي موارد. فهنا برضو يعتبر ان برضو تنظيم البطولات الخارجيه غير متواجد من ناحيه المجلس الحالي. احنا نتمنى اختيار مجلس على اعلى مستوى يتفهم ما هو مطلوب منه داخليا وخارجيا، توفير الماليات اللازمة بدون ضغط على اللاعبين في اشتراكهم في البطولات، ورفع مستوى اللعبة بكل من خلال متابعة الدورات التدريبية للمدربين والحكام غير جيب اللاعب. هي ليها كذا مصدر. يعني ليها كذا مصدر ممكن توفرها من إقامة البطولات الخارجية، وممكن توفرها من خلال برضه دعم الوزارة، وممكن تخليها برضه من دعم أشخاص عندهم القدرة لدعم الاتحاد، بحيث إن احنا ما نضغطش على اللاعب. اللاعب يكفيه إن هو موفر وقته وبيتدرب ليل نهار، وذلك عشان لوضع نفسه وعطائه لدولته وتواجده كلاعب قومي ممكن فيما بعد يستثمر بحيث ان هو يكون لاعب وطني. عارف يا حاج هاشم، وانا بكلم حضرتك ترى يعني انا ما دخلتش في المنظومه اللي هي الموارد ولا الكلام ده كله، بس يعني من وجهه نظري في حل ممكن يوفر على اللاعب وفي نفس الوقت يزود كمان ايراد عمليه الاشتراك في البطوله دي وكده. من وجهه نظري انك تعمل الكارنيه، هو بيتعمل ب 80 جنيه زي ما بتقول، لا اعمله ب 200 جنيه تمام، ولكن يحق للاعب بهذا الكارنيه يشترك في جميع البطولات خلال الموسم، ويصرف ليه مكافآت في حالة الفوز من المنطقة، ويصرف ليه من الاتحاد مبالغ تشجيعية في حالة اشتراكه في البطولات، ويعفى العام القادم في حالة تحقيقه مراكز من الأول للتالت. دي هتخلي ايه بقى؟ أولا عدد اللي مستخرجين للكارنيه أكتر بكتير من عدد الحاصلين على ميداليات خلال الموسم، والعدد المشاركين كمان. يعني في ناس كتيرة بتطلع كارنيه وما تشتركش، النادي بيطلع كارنات ل 50 60 واحد وبعد كده 20 بس اللي يشتركوا. فدي تخلي ايه؟ اولا انت التأييد اللعيبه بيبقى عارف انت اللاعب دوت اهو عملت له كارنيه هيشترك، وفي نفس الوقت بتدي له حافز في حاله تحقيقه المراكز المتقدمه من الاول للثالث، انك بتعفيه في العام القادم من رسوم استخراج الكارنيه اللي هي مثلا على سبيل المثال 200 جنيه. فمش عارف جات لي في ايه رايك في الاقتراح ده مثلا؟ ممكن يكون الاقتراح ده جيد، بس الاقتراح ده انا مخالف معاك فيه. ومن حقك وشرف ليا ان حد يخالفني، لان هي دي الديمقراطيه. مخالف من ناحيه هيبقى عبء، من ناحيه عبء
هيكون عبء على اللاعب وعبء على لازم تعرف هناك أندية فقيرة ولاعبين فقيرة. هناك أندية بتلعب على الرمل جودو. طب انا هقول لك حاجه، الاقتراح بتاعي ده ممكن يوفر له يعني لما يعمل استخراج كارنيه 80 واشتراك في البطوله 250، ده مجموعهم 80 و250 300 و 330. لكن هو انا بقول لك يستخرج كارنيه خلال الموسم يحق ليه انه يشترك، ده تخليه يشترك في بطولات اكتر. باشا انا ممكن اوافق سعادتك في هذه الرأي. في حالة وجود منظومة داخل الاتحاد تحافظ على هذه الموارد المالية واستغلالها وردها لأصحابها وصرفها في الأوضاع الصحيحة. صحيح. أما إن أنا أدفع وتستغل استغلال منفعة عامة لأشخاص معينين فأنا غير موافق معه. لا، ما هو بقى احنا نرجع للاختيار، حسن الاختيار في الأول. إنك بتختار ناس تحافظ على المال العام وحسن استغلاله في الجهات السليمة يعني. إذا توجدت هذه المنظومة اللي هي تخاف على اللعبة، أنا متفق معك في هذه الرأي. وفي حالة ما يدفع اللاعب 200 جنيه برضه هيحاول إن هو بقدر الإمكان يحترم الكارنيه بتاعه ويشترك في بطولات كتيرة البطولات اللي هي موجودة. بس لابد إن أنت تعرف إن يكون هناك منظومة تحافظ على هذه المورد وتعمل على رده لأصحابه في صورة خدمات للعبة لصالح اللعبة. صالح اللعبة من ناحية البدل، من ناحية الأنشطة، من ناحية التواجد. ما هي المجالات بقى كتيرة يعني، زي ما قلت لك يعفى من الاشتراك أو تجديد الكارنيه في العام القادم، ممكن يحصل على بدلة في حالة فوزه بالمركز الأول، ممكن يدعم النادي الحاصل على أعلى نتائج ببساط. الأندية الفقيرة اوريدي من غير ما تحصل على حاجة يتورد لها أبسطة علشان زيادة وانتشار اللعبة. لا، الأفكار كتيرة، ولكن على القائمين بالأمر تنفيذها يعني، أو جدولتها من خلال جدول زمني لتحقيق العدالة في جميع الأندية على حد سواء، مش أندية في حد ذاتها يعني. لا، احنا ما ندرس برضه، ندرس الوضع على أساس يكون على مستوى الجميع. بحيث ان المنظومة تؤدي للعمل للجميع. صحيح. للأندية الفقيرة وللأندية الغنية إذا كانت هي هتوفر كل إمكانياتها الداخلية من خلالها. أما الأندية الفقيرة وممكن ناخد من الفقير ندي الغني، ممكن ناخد من الغني ندي الفقير، ما فيش مشكلة. هم بياخدوا دلوقتي من الفقير والغني وما بتشوفش حاجة. احنا ننهي الحلقة التانية دي بعنوان صوتك أمانة، ونبتدي بقى في الحلقة الثالثة دي. عاوز انا الاجراءات بقى بتاعة المندوب، يعمل ايه ويدلي بصوته. معلش دي عاوزها يعني بالتفصيل كنوع يعني استرشادي للناس يعني. ماشي يا باشا. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.